يا
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فاستوى على سوقه يعجب وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا ألم نجدك يتيما ووجدك فأما اليتيم فتقهر وأما السائل وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك التي أنقض ظهرك ورفعنا
لا